عندنا ال positive displacement pump efficiency، ال efficiency هي نوع من ال loss، مضبوط؟ في نوعين من ال loss بصيروا. اول هدول ال losses هي ال volumetric efficiency. ايش تتوقع ال volumetric efficiency؟ هي efficiency معناها loss، ايوه يا مصعب. مقدار الشيء اللي داخل على الجهد اللي طلعه او على كثافته. ال volume. يعني بدي شيء ادق، علمي ادق، نعم. يعني ال output voltage على ال output ايش؟ volume. volume؟ على ال input. على بس ما هو لو دخل volume وطلع volume المفروض يكونوا متساويين، ما بده يضيع ال volume، نعم. الكتلة تبعته على ال density تبعته. لا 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 لا، volume له علاقة بال flow rate؟ له علاقة بال flow rate بال volume. ال volumetric efficiency، احنا لو اطلعنا على شكل ال pump مش نقدر نستنتج قديش لازم تعمل displacement بلفه واحدة؟ مضبوط نظريا، بس عمليا هي بتعمل شيء اقل شوي من هيك. اذا ال volumetric efficiency is the ratio of the actual displaced volume divided by theoretical displaced volume. من وين راح نجيب ال theoretical displaced volume؟ من وين راح نجيب ال volume اللي المفروض ينعمل له displacement اللي هو ال theoretical؟ من ال data sheet او من ال dimensions. يعني اذا متذكرين مرة حكينا عن هي gear pump، خليني احاول ارسمها بشكل مرتب هون هيك، وعندي انا هون اسنان في ال gear pump، وهي ال casing، واجينا قلنا ال gear pump هاي المفروض انها تعمل displacement لايش؟ لهاي المناطق اللي بتحشرها، مش هي بتحشر كميات معينة من ال fluid، وجينا حسبناها ومش عملنا لها فورمولا، طلعنا لها فورمولا، بس اجينا في الواقع وجدنا انه في لفه كاملة ما عمل هاي الكمية، عمل اقل منها بشوي. وفي اسباب ليش، هلا بنحكي ليش الاسباب، ايش الاسباب اللي بتخلي ال volume اللي فعليا نعمل له displacement مش مساوي لل actual displaced volume. اذا في volume، في volume المفروض يعمل له displacement، وال volume الفعلي اللي بيعمل له displacement اقل شوي منه، هذه نوع من ال loss، هاي لسه ما دخلت ال efficiency الثانية، في efficiency ثانية سببها ال friction. فهذه ال volumetric efficiency، ال volumetric efficiency هي ال actual displaced volume divided by the theoretical displaced volume، هاي هي ال volumetric efficiency. في عندي efficiency ثانية هي ال mechanical efficiency. ال mechanical efficiency مختلفة عن ال volumetric efficiency. ال mechanical efficiency هاي includes losses due to friction، لانه في عندي moving parts، اشياء عمالها بتلف، في friction على هذا، ما لهاش علاقة بال volumetric efficiency. ال amount of energy او includes losses due to friction. Losses مكتوبة. Includes losses due to friction and fluid turbulence. إذا في عندي مشكلة ال fluid turbulence وفي عندي مشكلة ال friction. هون loss of volume، هون عمالي بحط انا force، وال force تبعتي اللي بحطها مش كلها بستفيد منها في ال pumping، في جزء من ال force هاي بضيع بال friction وال turbulence. هلا ممكن نحط هاي mechanical ونحط هاي هون volumetric، وال mechanical هي ال torque، ال theoretical torque اللي لازم احطه على actual torque، بس هذا assuming انه ال output flow، انه ال volumetric efficiency مساوي، اني عملت هاي كانها مساوية ل 100%، هاي بس بتاخذ بعين الاعتبار ال friction وال fluid turbulence. طيب لو بدنا نحسب ال overall efficiency لهذه ال pump نضربهم الاثنين في بعض. عندي overall تساوي volumetric مضروبة. طيب نرجع هون، ليش عماله بصير في عندي اختلاف بين ال actual وال theoretical؟ تمام، اذا في عندي manufacturing tolerances، انا فكرت انه الحجم هذا هالقد، بس هو فعليا لما صنعناه، اذا في له سببين، two reasons. السبب الاول هو ليه نص مكان اكثر لهاي؟ Manufacturing tolerances هي السبب الاول. يعني احنا بنقول حسبنا ال volume وعملنا theoretical displacement وقلنا لازم هاي تزيح هالقد من ال fluid، بس فعليا ال tolerances كانت مختلفة، فكانت الكمية اقل، ممكن تكون طبعا اكثر بالهاي، بس احنا هون نفترض انها اقل. والشيء الثاني هو flexing. ايش يعني flexing؟ بصير في ال casing تبعتها بصير في عليها distortions بسبب ال pressure، وهذا عماله بيعمل. مين اللي كان يقدر يعطيني pressure اعلى؟ مين كان يقدر يتعامل مع pressures اعلى؟ ال displacement، ال dynamic pumps ولا ال positive displacement pumps؟ لا، ال positive displacement pump تقدر تتعامل مع pressures اعلى. لما يكون ال pressure عالي ايش بصير بال casing تبعت ال pump؟ تتشوه، بصير لها flexing، فما بتعمل displacement لل fluid اللي احنا. اذا flexing of casing، الكل عارف ايش ال casing؟ ال casing الشيء اللي محطوط فيه ال pump، اللي محطوطة في داخل ال pump under design pressure conditions. اذا هذه هون عم يصيرها flexing، يعني انا بفكر مثلا انه شكل ال casing فرضا هيك مثلا، بس هي فعليا عم بصير تحت ال pressure عم بصير لها flexing بسبب ال pressure العالي. شايفين الخط القطع كانه تحت ال pressure هذا انزاحت او تشوهت، التشوه هذا اللي صار سببه ال high pressure conditions، فهذه manufacture intolerance سببها، وهاي flexing of the casing هذه سببها ال friction اللي موجود وال fluid turbulence، ال turbulence عماله بضيع losses من هون. ال overall efficiency بتصير ال volumetric efficiency مضروبة في ال mechanical efficiency، بس كمان ايش ال overall؟ ال overall efficiency بتساوي، اذا بدي انسى volumetric و mechanical، لو انا اجيت اطلعت على هاي ال pump ك black box كصندوق، ايش بدخل له وايش بيطلع منه؟ ايش بدخل له؟ ايوه الجواب. pressure. تمام، هذا ايش اللي بيطلع منه ولا اللي بدخل له؟ بدخل flow، بيطلع منه. بدخل flow، بس ال power بتدخل على شكل ايش؟ ل pump هذا. لا، ما بدخل لها pressure. لا، فيش موتور، مش موتور هذا هون. شو بدخل لها ال pump؟ ايش بحط انا على ال pump حتى الفها؟ torque في ايش؟ اوميجا. اذا هذه torque في اوميجا. شو بيطلع منها؟ هلا هون اللي انتم حكيتوا عنه. pressure في flow rate. pressure في flow rate بتعطيني power، مش هيك؟ cubic meter per second وباسكال او mega pascal بتعطيني هاي. صف ال efficiency اذا بدها تساوي P out اللي هي fluidic على P in اللي هي mechanical، واللي هي بدها تساوي P في Q على T في R. okay، بدك بس يا دكتور.